فضيلة الشيخ بارك الله فيكم، دائما أوفق إلى كثير من الأعمال الصالحة من صدقة وبر والدين وغيرهما من الأعمال، ولله الحمد والشكر. وسؤالي وفقكم الله أني لا أرى نتيجة تلكم الأعمال على جوارحي، فأرشدوني بارك الله فيكم. الله المستعان. كم من عبد يعمل الخير ولا يريه الله الآثار لحكمة منه سبحانه وتعالى، ولو أراه الله أثر العمل لربما فتن، ولربما تحدث بذلك فأصابته فتنة الرياء والسمعة، ولربما يؤخر الله عن العبد لذة العبادة فيصبر ثم يصبر ثم يصبر ثم يفتحها الله عليه فتحا عجيبا فيتلذذ بها عمره كله. خشوعه في الصلاة، يجاهد ويكابد يريد الخشوع فلا يعطاه، يفعل الأسباب الموجبة للخشوع فلا يجد الخشوع بالشكل الذي يطلبه، فيصبر ثم يصبر حتى تمر عليه سنوات ثم يتأذن الله له بالفتح فيفتح عليه بالخشوع فلا تضره فتنة في خشوعه. وهذا مثل ما ذكر العلماء والأئمة لله فيه حكم عظيمة. الأمر الثاني، أنت تقول لا أرى أثرا على جوارح، الناس في غفلة. هل يعلم الإنسان أنه لو آخذه الله بعمله وذنبه وإساءته أنه لم يسلم له شيء في هذه الدنيا؟ لو آخذه الله بما كسب لما تركه يمشي على وجه الأرض، ولكن الله سبحانه وتعالى يرحمه فتقع منه الحسنة فيجعلها الله حفظا وحجابا له من شرور لا يعلمها إلا الله سبحانه وتعالى. أنت تقول لا أرى الأثر لكن الله يعلمه. حاشا للكريم، حاشا للرب الحليم العظيم أن تعمل ويضيع عملك. الخير موجود ولكنك لا تدري عنه. قد يكون صلاتك يحفظك الله فيها في أهلك في شيء لا تدري عنه ولا تعلمه. قد يحفظك الله في عرضك، قد يحفظك الله في سمعك وبصرك، في سمعك وبصرك داء وبلاء حافظك الله به بفضله ثم بما يكون منك من العمل الصالح وأنت لا تدري. غيب لا يعلمه إلا الله. فلا تقول إني أعمل صالحا ولا أجد، بل العمل الصالح كله خير. وكم من أمور أنت تعيش في خيرها لا تدري عنها ولا تشعر بها. كم من نعمة لا يعلم بها الإنسان وهو يعيش فيها وبينها، فلا يعرف مقدار النعم إلا من سلبها والعياذ بالله. تجد الشخص جالسا مع والديه يبرهما فيحفظه الله في سمعه وفي بصره وفي قلبه وفي أهله وفي ماله وفي ولده وفي جسده وفي عمله وفي وظيفته بحفظ لا يعلمه، ثم يقول أنا أبر والدي لكن ما أرى الأثر. لن أنت حتى ترى وحتى تعلم. أنت تعامل ملك الملوك. كان أقوام يقولون هذه المقالة ووالده موجود، فلما توفي والده نقص خير كثير كان يعيشه أيام بره لوالده. كثير من الأمور والخيرات لا يعلمها إلا الله جل جلاله، يحيط بك من فوقك ومن تحتك وعن يمينك وعن شمالك، بل حتى في داخل جسدك. فإياك أن تظن أن هذا العمل الصالح سدى. أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى، ما يضيع الله عمل العامل. وبين أن الأعمال الصالحة بركة على الإنسان، فإياك أن تنظر بهذا النظر. ثانيا، أنت مخلوق لعبادة الله، وأنت تغفل في هذه النعم في دينك ودنياك، فاحمد الله على نعمته أن وفقك لعبادته. هل تعلم أن فقط قيامك بالطاعة نفسه هذا يكفي؟ من الذي وفقك؟ تقول أعمل أعمال صالحة وأقوم الليل. لو أنك قمت ليلة
فقط أن الله شرفك لكي تقوم. كم من أقوام يتمنون هذه اللحظة التي وقفتها بين يدي الله عز وجل. قمت ساعتين أو ساعة، وأقوام على الأسرة البيضاء تأوهون من الآلام، والله سلمك بصحة في بدنك. وأقوام موت القلوب نائمون لا يعرفون قيام الليل، والله سلمك من الفتنة في دينك فعرفك وعلمك فضل قيام الليل فقمت. وكم من أقوام مشغولون بأمور الدنيا، فالشغل يحول بينهم وبين أن يتفرغوا للقيام، فأعطاك الله وقتا تقوم فيه. هذا كله ما ترى له أثر، ما يمكن أن تفكر فيه. ولذلك العبد الطائع المطيع لربه الموفق ما يقول لا أجد أثرا، يقول فقط يشتغل بذكر الله وشكر أن الله شرفه بالعبادة، ما يدلي على ربه. أنت في نعمة من الله عز وجل إذ وفقك لهذا الخير والطاعة. أوصيك بحمد الله والشكر وتعظيم نعمه والثناء عليه بما هو أهله في جوده وكرمه. وأوصيك أن تكون على يقين بأنه لا أكرم من الله، وأن كرم الله أقرب إليك من نفسك التي بين جنبيك، ولكنه قد يكون مغيبا عنك. فلا تظن بربك إلا أنه كريم حليم رحيم، ويفتح الرحمة على من شاء من خلقه. فلا تظن هذا الظن، ولا تقل إني لا أجد. وإن كان مقصودك أنك لا تجد آثارا معينة دلت النصوص عليها في بعض العبادات وبعض الأعمال الصالحة، فهذا قد يكون في بعض الأحوال. ومثل ما ذكرت أن الله يحجب عنك بعض الأشياء لحكمة منه سبحانه. مثلا تجد بعض الناس يقوم بزيارة القبور، فإذا وقف على القبر خشع قلبه ووجد آثار للعبادة، وخرج من القبر ووجد آثار في قوله وعمله. هذا من توفيق الله، لأنه فضل من الله يؤتيه من يشاء. فإذا وجدت أنك تدخل ولا تجد مثل هذا، فادعو الله عز وجل واستغفر الله عز وجل، قل اللهم اغفر لي ذنبا يحول بيني وبين هذا الخير. وإن دخلت المسجد ووجدت شخصا يبكي إذا تلي القرآن أو يتأثر وأنت لا تتأثر، فقد يكون لحكمة من الله عز وجل أن الله يسلبك الخشوع الظاهر، فاسأل الله أن يرزقك الخشوع الباطن. خشوع الباطن لو أن الإنسان يدخل إلى المسجد فيسمع القرآن ويتأثر ويجد للمواعظ أثرا ثم ينقلب إلى بيته ويغير من حاله، أفضل عند الله ممن يجري الدمع من عينيه جري النهر ثم ينقلب إلى بيته ولا يصنع شيئا. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته. فإذا تدبر الإنسان القرآن وعمل به أفضل من الذي يتدبر ولا يعمل. هذه أمور كلها أسأل الله عز وجل فيها من فضله. وإياك أن تسيء الظن بالله سبحانه وتعالى، ولا أقول أنك أسأت الظن، لكن أنت على خير عظيم، واحمد الله على فضله. نسأل الله بعزته وجلاله أن يمن علينا وعليكم من واسع فضله، وأن يجعل لنا ولكم خير ما يعطى، وهو الجليل الكريم. والله تعالى